صينية البطاطس في الفرن بتكات وحركات، اللي هياكل منها هيقول اكلك يا سلام. انا ما اكلتش قبل كده الطعامة دي. هقول لك على شوية تكات وحركات هتودي اكلك في حتة تانية خالص، وهعمل لك اعادة تدوير الاكل البايت اللي طبعا اولادك او جوزك مش بيحبوا ياكلوه بايت. هعلمك ازاي تطلعي البطاطس سلايز واحد او قطعة واحدة من غير ما تتهرى منك في الفرن. تابع معايا الفيديو للاخر وان شاء الله الفيديو يعجبكم. اول حاجة هنسمي بسم الله. انا هنا عندي عدد 3 طماطم. طبعا عايزة تزودي او تقللي بس كل واحد وراحته. انا بالنسبة لي الكمية دي مناسبة. جبت 3 طماطمات وقطعتهم كده حلقات بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. وجبت 3 فلفل كوبي. طبعا لازم اشيل منه البذر لان البذر مش لطيف يعني بالنسبة للهضم والامعاء، واحنا اساسا كلنا عندنا مشاكل في المعدة. هقطعه بالشكل ده وهنضف منه البذر. وجبت بصلايه هقطعها زي ما انت عايزه. عايزه تخرطيها ناعم، عايزه تخرطيها خشن، كل واحد وراحته. انا خرطتها جوليان. وهنا كان عندي بتاع حوالي 5 6 فصوص من الثوم. مش عايزاه فرم ناعم، انا عايزاه يبقى متوسط. يعني مش هضربه في الكبه، انا عايزاه اخرطه بالشكل ده. يكون التقطيع بتاعه وسط، ولا ناعم قوي ولا خشن قوي زي ما انتوا شايفين. وصينية البطاطس اساسا عشان تطلع تحفة، الميزة اللي بتخلي التركية بتاعتها حلوة الثوم. هنا الخطوة الاساسية، انا والله بأمانة الموضوع ده انا اول مرة اجربه معاكم، لان انا شفت شيف على النت بيعمل الاكل وبيسخن الطاجن الاول في الفرن وبعدين يحط عليه الاكل. انا سخنت الطاجن لمدة مثلا 10 دقايق ربع ساعة، ولما طلعته دهنته بالزيت. وهنا جبت البطاطس بعد ما قطعتها حلقات وكنت نقعاها في المية لحد ما خلصت تقطيع بقية الخضار. والتوابل زي ما حضراتكم شايفين انا كتبتها لكم على الشاشة. التوابل دي طبعا اللي بتدي برضو صينية البطاطس في حتة تانية. السبع بهارات والكمون والقرفة وتوم بودرة وبصل بودرة. والتركية الحلوة بقى في الموضوع جوز الطيب وملح وفلفل. طبعا ده اساسي. انا هنا نزلت بالطماطم وبالفلفل. هي اساسا البطاطس ما فيهاش اي تركات ولا اي حاجة، بس هي كلها ترتيب حاجات معينة. اللي بيحب يعمل البطاطس البصل ناعم، كل واحد وراحته. انا هنا حطيت حوالي نص معلقة هريسة شطة او معلقة صغيرة هريسة شطة. ده اللي حابب الاكل سبايسي، مش حابب عادي جدا. انا نزلت بزيت عبادي الشمس لان انا بفضله طبعا في الاكل علشان صحيا افضل. واللي حابب يحط سمنة كل واحد وراحته. قلبت كل ده مع بعضه علشان البطاطس تشرب من التتبيلة اللي انا نزلت بيها. وبعدين هنزل بيها في الطاجن وهو سخن كده، لان انا لما شفت الشيف بيقول الطاجن لما يكون سخن بيخلي الاكل يستوي بسرعة ويطلع طعمه احلى. وفي نفس البولة اللي انا كنت متبلة فيها البطاطس هنزل بيها بالصلصة علشان مكان التتبيلة يعني لسه موجودة. اهو زي ما حضراتكم شايفين نزلت بالصلصة حوالي 3 معالق كبار وحوالي كوبايتين مية سخنة، وهقلبهم بالشكل ده. طبعا انا كده كده مملحة البطاطس، فمش محتاجة ان انا احط ملح في الصلصة. وهدوب الصلصة بالشكل ده افكها من بعضها. وهنزل كده بيها بشويش لحد ما انا احس ان البطاطس
يعني نوعا ما المية اللي فيها او السوائل اللي فيها ممكن تسويها. التركاية بقى المهمة في الموضوع ان عشان البطاطس بتاعت الصيف، للناس اللي هي ما تعرفش، البطاطس بتاعت الصيف بتستوي بسرعة، فانا مش هغيبها في النار. انا هنا غطيتها بالورق الفويل وهدخلها الفرن على درجة حرارة 200 لمدة 30 دقيقة. طبعا بعد ال30 دقيقة هبص عليها واشوفها، لو هي محتاجة سوا اسيبها شوية، ولو مش محتاجة اشيل الفويل وافتح الفويل واشغل الشواية. لو مفيش شواية مفيش اي مشكلة، ممكن نسيبها شوية كده كده هتحمر. انا كان عندي حلة رز بايتة. طبعا مين عندنا ما بيبيتش الرز عادي، رز يبات في التلاجة. الرز هنحط عليه حوالي ربع كوباية مية سخنة، وهنوطي النار عليه ونسيبه يسخن. هو اوريدي مستوي والملح بتاعه مظبوط، فمش محتاجين ان احنا نسويه، هو يدوبك بس هيسخن ونقلبه بالشوكة. زي ما انا على طول دايما انا لما باجي اعمل الرز في التقليب بالذات لازم الشوكة علشان ما يتهريش او ما الرزاية ما تتكسرش. انا هنا دهنت الجريل زيت وهحمر الفراخ. انا طبعا عندي موجودة الاير فراير، بس عايزة اقول لكم من الحاجات السيئة اللي انا ما برشحش حد يجيبها، لان انا لما بحط الفراخ في الاير فراير بتنشف. صحية تمام، بس عايزة حد يكون يعني ايه عنده سنان عشان يعرف يندغ، لانها بتبقى صعبة جدا في الندغ. يعني بأمانة هي طلعت فخ كبير كل الناس بيجري وراه. ممكن كنت طبعا حطيتها في صينية في الفرن وحمرتها عادي، كل واحد وراحته عادي. هي الفراخ كنت انا سلقاها ومحطوطة في التلاجة، فانا طلعتها وبحمرها كده في الزيت. وطبعا انتوا كلكم عارفين ان طعم الفراخ المحمرة بيبقى ليها طعم مميز وبيبقى حلو. هنا انا بعد ما سخنت الرز هفتح عليه بالشكل ده، وزي ما انتوا شايفين بالشوكة هقلبه بشويش. الرز كده خلاص سخن واهو البخار كمان طالع منه، واديني بغرف وطالع زي الفل ما فيهوش اي حاجه. طبعا للناس اللي بتقول لا ما كلش رز بايت، لا والله ما فيش اي فرق بينه وبين الجديد. انا هنا كان عندي شوربه اللي هي بتاعه الفراخ علشان اعمل بقى التصبيره بتاعه زمان، لو انتوا فاكرينها كانت امي الله يرحمها كانت دايما تعملها لنا. وكده طاجن البطاطس طلع، وفتحت عليه الشوايه بعد ما عدى 30 دقيقة. فتحت عليه الشواية عشان ياخد لون، وده الشكل النهائي. البطاطس طالعة بحالها، كل سلايز لوحده. عايزة اقول لكم والله بلا مبالغة الطعم كان حكاية. انا اول مرة في حياتي اعمل صينية فرن او بطاطس في طاجن البرام، كان طعمه وهمي والاكل كان خرافي. التكات دي لو اخدنا بالنا منها الاكل هيبقى في حتة تانية خالص، وكل الناس هتقولي بجد تسلم ايديكي. ولو انتوا بتتفرجوا عليا لحد دلوقتي انا بشكركم. لايك وشير وكومنت، واستنوني ان شاء الله في الفيديو جاي. وياريت ما تنسونيش بالله عليكم سبسكرايب او اشتراك في القناة. باي باي.